شوفوا تبارك الله الثلوجات ما شاء الله كما كيبان لكم في هاد ال truck stop هذا، فين ما دورتي عينيك تلقى الثلج، فين ما دورتي عينيك. شو دابا باش تباكي هنايا، باش تباركي صعيب شي شويه، ولا تخرج من هنايا فصعيب. المهم ما علينا، دابا هاد البلاصة هادي اللي هي private محسوبة على ال truck stop، الناس ديال البلدية او ال city ما غايجيوش يلوحوا الملحة وينقيو لك الثلج هذا. المسؤولية اللي كيتحملها هو مول ال truck stop. فهنا فين كيخدموا مزيان دوك الناس اللي كيكون عندهم واحد ال pick-up truck، تكون عنده واحد اللعيبة القدام، كتكون عنده الملحه، كتعاقد معاه انت مثلا سنويا، ديما يبقى يخدم معاك كل من الثلج للثلج. يجي مثلا غادي يلوح، غادي ينقي ويلوح الملحة ويريقل، وغيضرب هذا البريكول هذا، يضربه بالعاقه. دابا هذا اللي غيجي يضرب هذا البريكول هذا راه كيكون متعاقد ماشي غير مع هذا ال truck stop، وانما مع اقامات ومع شركات ومع truck stop وحدين اخرين. ما شاء الله راه كيعرفوا كيفاش يخدموا وكيضربوا العاقه، ما شاء الله، الله يعاونهم. ما شاء الله راه domaine مزيان خدام. هانتوما سبحان الله العظيم، يلا كملت الفيديو، يلا ساليت، ها هو خونا، ها هو اللي كنهضر عليه، شي ها هو جا. دابا هذا راه متعاقدين معاه اولا اتصلوا به، هو اللي غادي ينقي لهم هاد ال truck stop، هو اللي غيريقل لهم المسائل هنايا، وغادي يدير لوح الملحة وكذا، وغيضرب هذا البريكول هذا، وراه غيضربو بالثمن. وتلقاه ماشي خدام كما قلت لكم غير مع ال truck stop، وانما خدام مع ناس بزاف، خدام مع شي truck stop واحدة اخرى، مع اقامات، مع شركات، خدمة موسميه. ودابا شي سالي الثلج غادي يحيد هاد اللعيبة هادي اللي هي اللي ملصق القدام بالحمر اللي كينقي بها الثلج، ويقلب ال domaine، يقدر يقلبها jardinier. وهذا الموضوع ديال ال jardinier شي نهار غنهضروا عليه ان شاء الله، موضوع اولا حرفه واعرة ديال بصح، وبزاف ديال الناس كيحقروها في المغرب، ولكن هنايا خدامه واعره. واحد المرة كنت درت واحد الفيديو قلت بان يعني هاد الناس هادو راه كياخذوا بريكولات كيخدموا مزيان، وشي وحدين قالوا لي حنا نبقى نتسناو الثلج حتى من الثلج للثلج عاد نخدموا. لا سيدي، فاش يسالي الثلج راه كتحيد هاد اللعيبة هادي وكتبدل ال domaine، تخدم jardinier ولا كتخدم شي حاجة واحدة اخرى عاوتاني. بالمناسبة بحال هادو اللي كيخدموا هاد البريكولات اللي كيحيدوا الثلج وكيلوحوا الملحة، بحال مثلا هنا في هاد الولاية ديال نورث كارولينا راه ما تيخدموش مزيان صراحه، لان الوقيته ديال الثلج قصير. ولكن في الولايات ديال الشمال تيخدموا مزيان، بحال upstate نيويورك، ويسكونسن، الينوي، اوهايو، ميشيغان، تيخدموا تما واحد المدة طويله. راه الثلج تقريبا كيبدا من الاواخر ديال شهر 11 وكما كيسالي حتى لشهر 3 بحال هكا، يعني كيخدموا وكيضربوا البريكولات ديال بصح. وهنايا jardinier راه الوقيته ديال jardinier راه كتكون مده طويله، تقريبا كما قلت لكم في النص ديال شهر 5 اولا في 5 كيبدا الربيع، ما كيسالي تقريبا حتى لشهر 9 بعض الولايات. واخا يسالي الربيع مثلا في شهر 9، عاوتاني كيبدا داك الخريف، كيطيحوا الوراق كيبغيو الناس يقطعوا داك الشجار ينقصوا منه، كيبدا داك الخريف كيدير الروينه. واخا هكا كتبقى خدام jardinier وتخدم مزيان، تجي تنقي داك الوراق تحيدهم من قدام الدار بداك ال blower، تقطع الشجار، تريقل المسائل. اللي عندهم مع بحال هاد البريكولات راه يبقى خدام على طول السنه، يعني راه ما يوقفش. وقيته ديال الثلج ينقي الثلج، عاوتاني يدخل وقيته ديال الربيع راه ينقي عاوتاني الربيع ويقطع الشجار وكذا والمسائل، يوصل للخريف عاوتاني نفس الشيء، وهي غادا بحال هكا.